سلام الله عليكم متتبعي قناة الهندسة. ان شاء الله تعالى غادي نكملوا التتمه ديال لاصيغي ديالنا اللي قلنا حول الفورماسيون سيغ لوجيسيال اوتوكاد. كما درنا في الجزء الاول درنا لي ديفينيسيون يعني لو نوسيون دو باز ديال شنو هما لو بيتو ارمي لاركتيكتور الى اخره. دابا غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه يعني الجزء الثاني، غادي نشوفوا لي زيليمون بورتور او لي زيليمون دو كونستركسيون اللي تي عندهم علاقه بالبيتو ارمي. اي ابخي ان شاء الله في الاجزاء المقبله غادي نشوفوا كيفاش غادي نرسموا لي بلون في اوتوكاد. يعني بعدا خاصنا نعرفوا بعدا لي زيليمون اللي خاصنا نعرفوهم، شنو هو بوطو شنو هو بوت شنو هو هذا. اي ابخي غادي نوريكم الطريقه كيفاش نرسموا لي بلون في اوتوكاد. اذا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكي يصلكم كل جديد، وأنكم حاولوا أنكم تبارطاجيو الماكسيموم هاد الفورماسيون لأنها فورماسيون مجانية وبالدارجة باش ومبسطة جدا. كنحاول أنني ندرج باش كل شيء يفهم. إذا على بركة الله بلا ما نطول عليكم نبداو الفورماسيون ديالنا اللي هي لا بارتي 2. اللي بغى يشوف لا بارتي 1 يجي ها هي لا بارتي 1. دابا غادي نديرو لا بارتي 2. بالنسبه لا بارتي 2 غادي نشوفو لي زيليمون بورتور اون بيتو ارمي. اوكي دابا غادي نشوفو لي ديسان لي شيما اللي تيداروا في لي بلون اللي كتشوفوا هما، وغالبا ان بالنسبه للناس اللي ديبيطون يعني مبتدئين يلاه شدوا الدبلوم تيبان لهم دي ديتاي دي كوب وما عارفين شنو هما يا في لا رياليتي. انا حاولت انني ندير لكم كيلكو دي زيليمون بورتور باش نوريكم ها في البلان كيفاش دايرين وها في الواقع كيفاش دايرين. بار اكزومبل لا سيميل ملي كتشوفها في البلان كتلقاها كي بحال هكايا، وفي لا رياليتي تتكون على هذا الشكل. تيكون عندها هذا الحديد هذا اللي قلنا هذا الحديد هو هذا الحديد، هاد لي بوين هما لي فيرتيكو اللي هما اللي غاديين كي بحال هكايا، وهنايا تيكون البوطو اللي كيغولي لا سيميل. يعني هنا هذا هو البوز ديال الفراياج ديالنا. ملي كنكوليو البيطو كتكون على هذا الشكل. هذا بالنسبه لا سيميل. بالنسبه لي لونغرين هما هادو اللي تيكونوا في الوسط ديال الباطيمون. يعني ملي كنقولوا لونغرين هي اللي تتكون بين البوطو والبوطو. يعني شنو هو لو غول ديالها انه ما كيخليش لينا لي بوطو يتزعزعوا في كيلكو سوا في سيستو في ليتود سيسميك. ما كيخليش لينا لي ترانسفير ديال لي شارج يخلينا ان هذاك البوطو يوقع ليه واحد الازاحه واحد ترانسلاسيون، وبالتالي هذوك لي لونغرين كيتشدوا لان تدخل المسافه بين البوطو والبوطو باغ اكزومبل كتلاقاها كبيره وبالتالي كتشدوا. المهم بلا ما ندخلوا في لي ديتاي ديال الكالكول وليتود سيسميك، انا غادي ندير مازال واحد الفورماسيون حول الكالكول وليتود سيسميك. دابا انا غادي نعطيكم غير لي ديفينيسيون، باقي حنا كاينين في النوسيون دو باز، باقي كنديروا لي ديفينيسيون باش تعرفوا شنو هما حيت هادو غادي تشوفوهم في لي بلون باش تعرفوا شنو هما هادو لي بلون وشنو هما في لا رياليتي كيفاش تيتحطوا. في البلون تتكون على هذا الشكل، يعني كتكون لا كوب تتكون لا كوب فيرتيكال يعني بحال الا قطعتي من هنايا وكتلقى الحديد تتلقى هنايا، وهنايا كتلقى حتى هي لا كوب تتلقى لا سيميل كاينه لونغرين هي هنا، وهذا لو بوطو. تنجيو للشيناج. الشيناج تيكون في الارض، هادشي كامل تيكون في الفونداسيون. دابا هنا هادو لي زيليمون تيكونوا في الفونداسيون، تيكون عندنا تنحفروا. الشيناج تيكون في ليكستريميتي يعني تيكون في الجوانب ديال الباطيمون. تكون عندنا واحد البيطون دو بروبروتي، هذا هو اللي تيتسمى البيطون دو بروبروتي اللي هو هذا اللي فيه السيما. كتلقى الحديد هذا الشيناج اون با اللي هو هذا ها هو يا ابخي غادي دار الماسونري اون مويلو، يعني غادي دار واحد الماسونري، يعني غادي دار واحد الحجر ولا كيلكو ولا هذاك باش تندير واحد الحيط تيكون طالع واحد المينيموم تقريبا
المهم 85 سنتيم، المهم على حسب البيغوديتي، على حسب البونسول. اي ابخي كنديرو شيناج اوهو، يعني مازال هنا غادي نتلاقاو واحد الشيناج اوهو تا هو تيكون بحال هكايا، غير هو كيكون فيه ان كادر. وهنا تتكون الدالاج ديالنا هنا في النيفو ديال الدالاج. دابا نشوفو شنو هذا هو الشيناج. بالنسبه للفوال، الفوال هو يعني بالعربيه ولا بالدارجه هو حيط بالسيمه والكياس والحديد. يعني انا كنحاول انني نبسط بزاف باش كلشي يفهم، ما كنحاولش انني نعطي لي مو تكنيك ولا هذاك، باش حيت الاغلبيه الناس باقي ما عارفينش. وبالتالي انا هاد الفورماسيون هي هاد الفورماسيون درتها للناس اللي يلا عاد بغاو يعني يعرفوا، يعني يخرجوا للدومين، يلا بغاو يتعلموا بشويه بشويه. اما الناس اللي بروفيسيونيل غير معنيين بهاد الفورماسيون. كما قلنا ان الفوال هو هذا تيكون فيه تيكون فيه لي زارماتور. هاد لي زارماتور هما هاد الحديد تيكون كي بحال هكا كامل بالحديد، والديتاي ديالو بحال الا قطعتي من هنا لهنا كيبان لك ها هويا، كيبان لك باللي تيبان باللي ان الحديد ها هما هادو اللي قطعتي كي بحال هكا، هادو اللي غاديين هنايا هما هاد لي بوين، وهادو اللي طالعين هما هاد لي بار اللي طالعين كي بحال هكايا. هذا هو الفول. وتتكون فيه واحد السميل اللي هي هذه تتسمى سميل اكسونتري او لا سميل فينونت بالنسبه للفول. وبالنسبه كما كتشوفوا بالنسبه يعني ملي كتشوفوا من الفوق كتلقى على هذا الشكل، الا شفتيه من الفوق كتلقى على هذا الشكل. تتلقى البوطو هما هادو تيتسموا لي بوطو دو ويف، وكتلقى لا كونتينيتي هما هذا. غنجيو دابا البوطو يعني بالعاميه ديالنا وبالدارجه اللي كنقولوا ليه هو البودره، هو سيتاني بوتر حاجه اخرى اليمون بوحدو. هذا بوطو هو هذا اللي تيكون طالع كي بحال هكا، اللي هو هذا تيكون طالع من تحت للفوق. وهنايا ها هو بحال هنايا تيكون طالع. باقي غادي نبنيو هنايا في هاد الخوا، غادي نبنيو الحيط، غادي يكون باللي زاكلو ملي كنقولوا لاكلو هو هذاك البريك اللي بالكري. بالنسبه لي بريك هما هذاك الياجور اللي كنقولوا ليه حنا الياجور، اللي هو هذاك البريك الاحمر. لي زاكلو هو داك البريك اللي بالكري. وبالنسبه لي بريك، بالنسبه لهذاك الياجور تيتسمى لو مو تكنيك ديالو هو سي ان بريك. وبالنسبه للبوطو كما كنشوفوا في البلان كنشوفوه على هذا الشكل، بحال الا كتشوفوه هنا من الفوق كيبانوا لك هذوك اللي الحديد اللي هما هادو اللي طالعين كما كتشوفوا عباره عن دي بوين. وهذا تيتسمى هادو تيتسموا لي زيبانغ، اللي هادو هما هادو اللي دايرين كي بحال هكا، هادو تيتسموا لي زيبانغ. وهذا تيتسمى ان كادر. هذا الكادر اللي تيشد لينا هاد اللي تيشد لينا هاد القضبان اللي كنقولوا القضبان اللي هادو لي زارماتور. غنجيو دابا بالنسبه للدالاج. الدالاج هي هادشي، الدالاج هي الطبله اللي كنقولوا لها بالدارجه، هي الطبله كما ها نتوما كما كتشوفوا انه من بعد ملي داروا لي لونغرين وداروا السميلات. دابا هنا السميلات كاينين في التحت ودار عليهم التراب يعني كومباكطه مزيان. ابخي كيدار عليهم تدار واحد تريسودي، واحد البره ديال الحديد تتكون فوق منه، وكيداروا ديكالا بيطون، وتيكون واحد ان بلاستيك يعني عنده واحد العلاقه على حساب ليزولاسيون تيرميك وعلى حساب بزاف ديال الحوايج. ما باغيش ندخل في لي ديتاي ديال داكشي. فينالمون تتكون على هذا الشكل. يعني هذا هو الدالاج، يعني النيفو اللي غادي تمشي عليه الانسان. اما بالنسبه لادال هي الضاله اللي كنقولوا لها بالدارجه تتكون على هذا الشكل. ملي يلا تطوي تبنى تتكون على هذا الشكل. تيشدوها هذا البلانش، هاد المدريات كنقول لهم بالدارجه لي مدري، هما لي مون تكنيك هما سوسون دي سافوتاج او لا لي تري الى اخره. وكنتلاقاو هنا الا كنا تنشوفوا في الفوق كنتلاقاو على هذا الشكل. دابا هذه لاداب كاينين لادال عفوا كاينين بزاف ديال لي دال. ومن لي دال اللي كاين هاد لادال تتسمى كوكر يعني بالوردي، دال ووردي. كاينه دال بلان، كاينه لادال ريتيكولي، كاينه لادال بري كونترانت. كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي دال. هادو هما دي دال، هادو تيتسموا الوردي.
اما بالنسبه لي بوتخ اللي كنقولوا لهم بالدارجه الساريات هما هاد لي بوتخ اللي تيكونوا هاد البلاصه هادو اللي فيهم هاد الحديد، هادو هما لي بوتخ ديالنا. ها هي كما كنشوفوا في هاد التصويره، وهذه لاضال ديالنا، وهادو سوسون دي بوتريل اللي تيكونوا في لاضال ديالنا اللي كيتشدوا لنا هاد الورطي. ها هو كما كتشوفوا في الشيما ديالنا في الديسان ديال البلون غادي تلاقاو على هاد الشكل. هادو هما كيلكو دي زيليمون بورتور اون بيتون ارمي. دابا غادي نمشيو للبلون. البلون على هاد الشكل. الا جينا فتحنا البلون كنتلاقاو كما شفنا في لا بارتي 1 لو بلون اركيتكتورال اللي هو هذا اللي تيديروا الاركيتكت، وكنا عطينا لي ديفينيسيون ديال اشنو تيكون في الاركيتكتور في البلون ديال الاركيتكتور، والطريقه الا بغيتي ترسم شنو هما ليكيفالونس ديال من انطلاقا من البلون اركيتكتورال حتى البلون دو كوفراج. دابا غادي نشوفوا هنايا البلون اون بيتو ارمي يعني كوفراج افرايات. دابا غادي نشوفوا لو بلون دو كوفراج. لو بلون دو كوفراج هو عباره عن واحد البلون تيكونوا فيه كما شفنا هذوك لي زيليمون اللي كنا شفنا سالفا اللي هما السميل، البوطو، البوتر، لا دال الى اخره. دي زيليمون بورتو هذوك علاش يتسموا لي زيليمون بورتو هما اللي كيسيبورتيو لي شارج ديالنا، يعني تيهزوا لينا الحموله ديالنا اللي مابليكيه على هذيك الباطيمه. كما كنشوفوا دابا باغ اكزومبل هذا من لي بلون اللي تيكونوا في البيطون ارمي، سيرتو في البلون دو كوفراج تيكون لو بلون دو فونداسيون. فين تيكون هذا البلون دو فونداسيون؟ لو بلون دو فونداسيون تيكون في يعني ملي تتكون عندنا واحد الارض خاويه كنحفروا وكنديروا هذاك البلون، هو الاساس ديال هذاك الباطيمه اللي كنقول لها بالدارجه هو الساس، هو لو بلون دو فونداسيون. يعني تيكون فيه لي زيليمون اللي تيكونوا فيه هذا اللي كنا الشيناج اللي تيكون في ليكستريميتي ديال يعني ليكستريميتي ديال الباطيمون، هو تيهز ليناها الحيط يعني لي مير دو فاساد. من بعد تيكون عندنا ان فوال هنايا تيتسموا لي فوال يعني لي فوال دو كونترفونتمون. المهم هاد لي فوال هما عباره عن كما قلنا حيوطه بالبيطو ارمي. هاد لي فوال ماشي اعتباطين اجي تديرهم سولون واحد ليطا ديال الباراسيسميك او ليتيود سيسميك. هذوك حتى من بعد كما قلت لكم وغادي نديروا لا بارتي ديال لي زيتود تكنيك وكيفاش كنحددوا كيفاش كنديروا الديمونسيونمون ديالنا، سوا يعني غادي نديروه مانييل وغادي نديروه سور الروبوبات ان شاء الله. دابا انا غير نعطيكم غير لي ديفينيسيون باش تعرفوا. هادو اللي بالحمر تيتسموا لي بوطو اللي قلنا اللي شفناهم، هادو هما لي لونغرين. ها هما هادي تتسمى لونغرين دو غودريسمون. علاش تسني هاد لونغرين دو غودريسمون؟ هي هادي اللي كما غادي نشوفوها دابا هنايا في الديتاي. هي هادي تتكون الحديد ديالها تيكون داخل في السميله. حيت علاش؟ لان هنا عندنا هنايا الفوازان، يعني عندنا هنا الميطويين، يعني هنا عندنا الجيران، كاين هنا الجيران، وبالتالي هاد السويله ما خاصناش ندخلوا عليها وبالتالي نديروا لها بحال هكا. وهذه هاد الحديد اللي تيكون في هاد لونغرين دو غوطريسمون تيكون لينا لاصق لينا مع هاد السميله كما كنشوفوا هنايا. قلنا هادو سميل، هادو تيتسموا دي سميل ايزولي وهادو دي سميل اكسونتري. هذا بالنسبه للفونداسيون. وهنا تيكون عندنا الدالاج، تيكون عندنا يعني هذا الكادرياج. ملي كنقولوا كادرياج يعني هادوك اللي طول واللي عرض اللي اوريزونتال وفيرتيكال تيكون فيهم تيب ديال الحديد اللي غادي تكون هي ديال 8، واللي سباس بين حديده وحديده بين برا وبرا تتكون فيه 20 سنتيمتر. وليبيسور ديال لاطال يعني الدالاج شحال غادي تكون فيها السمك ديالها هي 10 سنتيمتر. هادو تيتسموا لي كوطاسيون. هادو تيكونوا لي كوطاسيون باش نعرفوا بين هاد البوطو وهنايا وهاد الفوال ولا هنا هاد البوطو شحال ديال المسافه اللي كاين عندنا، ونعرفوا شحال المساحه ديال هذيك الباطيمون، واش ياك ما ندخلوا على جيران ياك ما غاديش ندخلوا. وبالتالي كنديروا هاد الكوطاسيون كنعرفوا شنو هو كل حاجه نحطوها. وهاد لي زاكس هما اللي كيحددوا لينا هاد اللي تيحددوا لنا هاد لي زيليمون اللي تيكونوا عندنا باش هذاك الشارت شونتي يعرف كيفاش يتراسي هذاك البلون ديالو. من بعد
ملي كنكملوا الفونداسيون كنمشيو للبلونشي هو ريد شوسي، يعني هذاك اللي تيكون فوق من الهو ريد شوسي. انا غادي نعطيكم غادي نوريكم واحد الشيما باش تفهموها. هذا كما قلنا هادو اللي بالبيض تيتسموا لي بوتر اللي كنا شفناهم في هذاك الدوكيمون ديال اللي فيه لي زيماج. هذا تيتسمى، هذا هو الوردي اللي قلنا الوردي، وهذا التيب ديالو 15x5. كيفاش تنديروا ال 15، كيفاش نديروا الخمسه، هذاك واحد الكالكول اخر، هذاك غادي ان شاء الله نوريه لكم. هادو لي زيسكالي يعني هما الدروج. هذه تتسمى لو بوند نوي يعني البي ان. كيفاش كنديروا ليها وكيفاش كنحطوها اي ابخي ان شاء الله غادي نشرحوها مزيان. انا كنعطيكم غير لي ديفينيسيون الى اخره. هذا هو الكوفراج ديالنا، هذا كوفراج تيكون فيه بزاف ديال لي زيليمون. كتشوف البلان من الفوق، يعني هذه تتسمى لافي اون بلون، يعني كتشوف البلان من الفوق. من بعد كنديروا البلون فيرايز. شنو هو البلون فيرايز؟ هو البلون اللي تيكون فيه الحديد، يعني بحال هاد السميله اللي كنت نشوفوها في الفوق. شنو غادي تهز لنا؟ شحال ديال الحديد، كيفاش غادي نديروا لهداك الحديد. كما كنجيو لهاد السميله اس 1 غادي نمشيو للسميله اس 1، غادي نمشيو لاكوب ديالها كنتلاقاوها هي السميله اس 1 شحال فيها 170 فوا 170 فوا 45 سنتيمتر. ها هي الديتاي ديالها كيفاش داير، باش هذاك لونتربريز اللي غادي يقاد هذاك السميله شنو الحديد اللي غادي يدير لها والطريقه كيفاش غادي تكون هذيك لا السميل. باغ اكزومبل هادو هما سوسون دي ديتاي ديال الفيراياج. يعني ملي كنقولوا الديتاي ديال الفيراياج سافو دير الديتاي ديال الحديد ديال لي زغماتيغ اللي غادي يكونوا، ماشي غير تنجيو تنحطهم اعتباطيا تترشق لنا كنقولوا لا غادي نديروا هنا مثلا الحديد ديال 10. نو، تيكون لو كالكول هو اللي كيحدد لنا شحال ديال يعني لو تيب ديال لاسي وشحال ديال ديمونسيون ديال السميل ولا ديال البوطو. هذاك كما قلنا هذا كنخليوه جانبا. دابا هنا كنحطوا غير لي نوسيون دو باز، شنو هما نعرفوا بعدا لي زيليمون. اي ابخي في تروازيام بارتي غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي ترسموا، غادي نبداو الطريقه كيفاش ترسموا في لوطوكاد. هذا هو لو بلون دو فيراياج. تنتلاقاو هنا لي سكالي كيفاش دايرين لي كوب ديالهم. كنتلاقاو هنا هادو هما لي بوتر اللي كنشوفوهم هنايا. هادو تيتسموا لي فوال اللي كما شفناهم في ليماج اكسيتيرا. هذا هو لو بلون اون بيتو ارمي y compris le plan de coffrage et le plan de ferraillage. إذا نتمنى أن هذا الدوزيام بارتي تنال الاعجاب ديالكم، واللي كيف ديما اللي عنده شي تساؤل اللي ما عرف شي حاجه يخلي كومونتير اسفل الفيديو. وهذا الفيديو راه غادي نحطو عندي في الجروب اللي كما تتشوفوه دابا في الشاشه. وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.